السلام عليكم، معكم مازن من قناة التكنولوجيا. يمجدكم بفيديو جديد. ودلوقتي هنعمل مقارنة بين ال SSD وال HDD، عشان طبعا في ناس محتارة ايه يعني SSD وايه يعني HDD وايه الفرق بينهم. وهنقول في المراجعة دي الميزة وقصادها العيب. وهنبدأ دلوقتي بالتأثير بالحرارة. ال SSD لا يتأثر بالحرارة، إنما HDD يؤثر تأثير كبير جدا في الأداء. صرف البطارية، ال SSD من 2 إلى 3 واط، إنما ال HDD من 6 إلى 7 واط. الأداء العام، يعني هو الأداء سرعة الهارد، فال HDD سرعته عادية، إنما ال SSD أحسن من ال HDD ب5 أضعاف. سرعة النظام، ال SSD ما يقارب ال20 ثانية ويمكن أقل كمان. ال HDD في حدود ال40 ثانية. سرعة القراءة، ال HDD المتوسط 128 ميجا في الثانية الواحدة، إنما ال SSD المتوسط 3500 ميجا في الثانية الواحدة. سرعة مهولة، يعني 3 جيجا ونص في الثانية الواحدة. متوسط سرعة إغلاق النظام، ال HDD متوسط 10 ثواني، إنما ال SSD متوسط 5 ثواني. السعر، سعر HDD الحلو إنه منخفض، إنما ال SSD للأسف مرتفع. فهو ايه الأحسن بقى بالنسبة لكده لو انت برضه لسه مش عارف ال SSD؟ لأن ال SSD هيخليك في النظام هيبقى سريع جدا، ده غير هيبقى في الألعاب. الألعاب هتفتح في وقت قصير جدا جدا جدا، ده غير سرعة نقل البيانات وحوارات تانية كتير. ال SSD يعني سريعة بشكل غير طبيعي. بس طبعا المشكلة ان ال SSD غالي، وطبعا الناس الكحيانين اللي زينا فصعب انه يشتري SSD بحجم مساحة كبير، وده هياخد جزء من التجميع، جزء من سعر التجميع. فهو في حل ان انت تشتري مثلا 120 جيجا من ال SSD ده للنظام، عشان النظام يبقى سريع معاك، عشان ده اهم حاجة. وبعد كده هات HDD ده للألعاب، وبعد ما تطور نفسك أو تجمع في مبلغ هات SSD بمساحة عالية، وبعد كده حط ألعابك في SSD عشان هيفرق في السرعة بشكل كبير جدا جدا. وكده انتهت المقارنة. فدلوقتي هوريك فيديو عن الفرق بين سرعة ال HDD وال SSD، وبس كده، وسلام.